انايا صح انسان بسيط، هدرت الحق قالوا لي بسيط، حكومة فاسيك بالسيف تبوسيك كيما صرا البوعزيزي تاع سيدي بوزيد. حبوك تروح تحرق نفسك ب l'essence، بيع الزطلة ناضو licence، لهنا كلشي فيستي puissance، كون diplômé TS و licence. دعوة يمرقت البلاد يبركت، حكومة تبكي برئيس مبركل، وزير معركل يركل مهركل مهركل يبان بركل قدام انجلا ميركل نركل. أمينا بهدلنا في ألمانيا، يا المايمة العبد هذا مانيا، كيما قال مايدي دي مافيا d'Italia. هما ما يشوفوش المسؤولين اللي jamais يفيدو، هما يشوفو غير كاش ما المعلم دار تصويره ولا فيديو. هما ما يشوفوش الناس اللي سرقت حتى لدركا ومش شابعة، هما يشوفو غير علي بالحاج مش لازم يروح يصلي الجمعة. هما ما يشوفوش السبيطارات والناس اللي طايحة كي اللي blessés، هما يشوفو غير بالصحافة وناس تحت على ال KBC. هما ما يشوفوش ذاك الزوالي باش يرتاح لازم له فيزا، هما يشوفو غير رئيس تعوج يزرب طلعوا دوك لسويسرا. هذيك شكيب كاع السايبة مدوروه من زاوية لزاوية، مرة الجاية يكرموا الزاملة كي الشابة صباح الزانية. الشبيبة راهي ساهلة حياتها صعيبة مش سهلة، وريم سلال في بنما بصواردكم راهي زاهية. ويزا حنوني يا الحبيبة، أزمة اقتصادية صعيبة، باش نتهناو لازمنا نبيعو الشحمة تاع بهاء طليبة. هذاك العبد راهو خيدة جابوه من الزريبة للدريبة، والماكلة تاعو غديو بيها إثيوبيا وماما دي سبيبة. هذاك العبد راهو ضيقة غير بالرشوة يخدم الفيل، دعاوي الشر اللي فيه تكفيه ما تفهم عبد ولا دنفيل. هذاك العبد ربي عافيه يا حفيد السيد حيفيه، عنابة قولوا شيخ سليم كيش ما يرقيه بصورة الفيل. دراري صغار راهم خطفوهم راهم قتلوهم كل غدرة، والرئيس تاعنا راهو تخبر مسكينة مخدة فوق مخدة، الجندي جاهد في كل خطرة يموت شهيد حيط مخلدة، والحكومة تاعنا خردة ما تعزي غير العباد الخنطة. هذيك البلاد راهي طايحة ومباعوها كي البضاعة، الشبيبة نصها ضايعة في الفلايك كلها طالعة، السعيد دار الفضاعة شياتي تلحس فوق بعضها، انيس رحماني وسعيداني رم ولاو اخوة من الرضاعة. رئيس مريض من العمل عالدارة ومن العيادة للعيادة، اللي كانوا حبابه كالعادة على الكرسي ظهره كل عابة، قدام العالم والأعداء جابوه بالعاني للعامة، جابوا له حفاضة وزيد قعادة وصوروه في فمه تيح العابة. هذايا كل ما تعرفوا شكون فات البلادة وقاعد يسير، باش تستعرفوا باللي السعيد راهو داير فيكم كل مزية، كون يخطيكم راهي تتسيب واللي وكيف سوريا دم يسيل. هذا هو الصح الكلام المزين اللي يصبروا به العباد اللي زيك، ما نروح غير صفق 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 كل بغل غير صدق صدق، sinon اسمك تفسخ توسخ نسخ يقولوا خايب فسخ. البوندية راهي تتنابز على المناصب بكل تتنافس، يستغلوا فرايس حابس يابس مش قادر حتى يتنفس. سياسة تعفس عفس عفس من التقشف راهم خايفين، بعد ما سرقوا نهبوا لهبوا هردونا وعدنا كل متخلفين. فازي يقول لهم يا المخرفين كل خرفان كل مرخوفين، يستاهلوا واحد يرخصهم كيف توفيق مخلوفين. حتى الشعب بخلو فيه كون civil ولا دركي، même في الصطاد مزادوا شعلوها يولد quartier contre quartier. يا سي ميسون جيب ال carnet هز stylo marquer marquer، وش حيجيك من حكومة وزيرها بابا كان حركي.